ثم قال: اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وهذا فيه سؤال الله جل وعلا تزكية النفس، تزكية النفس. والنفس بين أمرين، إما تزكية أو تدسية، والمفلح من زكى نفسه بأن أقامها على طاعة الله سبحانه وتعالى. ولا تزكو النفس إلا بتزكية الله للعبد، ولهذا العبد فقير إلى الله أن يزكي نفسه. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. وقال: بل الله يزكي من يشاء. فزكاء النفس لا ينال إلا بتزكية الله عز وجل للعبد. ولهذا تعد هذه الدعوة من أعظم الدعوات في إصلاح القلوب، أن يسأل العبد ربه دائما أن يزكي نفسه. آت نفسي تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها، يعني أمرها بيدك، نفسي أمرها بيدك، أنت الذي تتولاها صلاحا وإقامة على الطاعة، هذا كله بيدك. فيسأل الله عز وجل تزكية نفسي متوسلا إليه بهذين الاسمين العظيمين: الولي والمولى.